قطري وابن تسع قطري يا نقاط رجال، وما بالجدارة. ناخذ الكاس وناخذ ابوه وامورنا طيبه، بس ترى المنتخب السعودي قوي صراحه، المنتخب السعودي والله ترى قوي. عمي، نغلبكم ونغلب السعوديه، بعد شو تريد؟ العراق العراق. نغلبكم ونغلب السعودية وناخذ لا الكاس. لا، ابد ابد ابد. وبوسه من أبد. هذا الوجه. حبيبي. بعد شو تريد؟ ابد، ما تقدرون ما تقدرون. هسه هي مو زمار، بس احنا فريقنا احسن منكم. لا لا لا، لا. والله اسمعني، نصيحة لله، السعودية اذا صعدوا ويانا نغلبهم، انتم اذا لزمناكم نغلبكم، اي فريق يجينا نغلبه ونروح، ما عندنا مشكله. شنو رايك؟ شو ردك؟ تعال محمد، تعال نسمع رده، وقف، شنو ردك؟ محمد، محمد، جيب لنا محمد نور، جيبه جيبه لمحمد، جيبه. دقيقه، المنتخب السعودي، المنتخب القطري ما يحتاج. اي لعبته غيره ومحنه. اليابان بس تجهيز كفريق، لو السعودية لو نور. قطر. اليابان افضل فريق باسيا. محمد. غلب اسبانيا، نريد غلب نسمع ألمانيا، منك غلب الدنيا، لعبتك غلبنا. غيره شو ومحنه يا نور. اكو عندنا غيرها؟ هم دقيقه، وين جبتوا؟ كم جبتوا؟ وين جبتوا؟ اثنين، غلبناهم 2-1. انت وحتى ميت، احنا غالبين اليابان. محمد، محمد، وقف، خل استغلك. لا لا، حبيبي، الله يوفقك حبيبي الروح. اسمع قلت لك شباب. وياي مراسل، ليش ما تجي؟ لا عمي، وين؟ انا متت. والله. والله. المجلس. بابا. محمد، قصيدة. ان شاء الله راح تنزل. اريد هي شيء. اريد هسه. اريد اصير عاطفي اليوم، انا اريد انحاز برنامجي. زين. الليالي اسيا، اريد تسمعني في شيء. اي قصيدة. علي نوري. يا شو يستاهل علاوي. علاوي هذا حبيبنا. اي. بس ما حافظ خلني هو. ارجع شوي. والله ما طينا لعبتك اليوم- غيره ومحنه يا نور. اليوم سوق واقف، كل عراقي يتكلم. ما ادري مالت المجلس. هذا نور. المايك لك عمي. الليل أريد شيء جديد. هاي مال بعيوني ايمن غفا الجديدة. مصبح بوجه الوفا، دندن براسي حبيبي من جميل الحاني، من مقام محبتي، من ملامح ضحكتي، واحتفل بي حناني وعرس بوجداني. يا طور الزعل بعيد، انا وقلبي ايد بيد، من الغربة لا من نريد، شكرا لحد يقول لي اتركونا نعيش بخير، بعد ما ننطي حب للغير، وطن ما عندني الطير، ماشي ويظلي ما تزعل، شوقي عدل باقي، عراق العشق ما ينكسر. هسه سلطن، اريد تشعلها هسه. إيه، عراقي اصل الغيره، إيه، فرح الشعب والديره، عراقي اصل الغيره، فرح الشعب والديره، إيه، ما كفت القاع الفرحة الناس، من قد الفرح ما صبرت العين، دعاء الأمهات بفطرة نفوس، أيمن أمة تدعي وقوال اثنين، أيمن أمة تدعي وقوال اثنين، يلا وبينا احنا المحد يندك. بينا احنا المحد. نعم علي، اجواء في غاية الروعه، الجمهور العراقي حرام ما يرجع بدون بلا الكاس علي. تحياتنا لحبيبنا والله العظيم. محمد الحلفي.